السلام عليكم. اليوم غنبداو اول درس اللي هما لي زاكسيون ميكانيك. غادي نتعرفوا شنو هما لي تيب ديال لي زاكسيون واشنو هما لي في دين اكسيون. اول اكزامبل غنبداو به هو واحد الجوور اكزيرس ان اكسيون سير لو بالون. عندنا هنايا واحد لو بالون اون روبو، من بعد كتكون في حاله حركه. شكون اللي خلى لنا ان هاد البالون تحرك؟ عندنا الجوور هو اللي اكزيرس ان فورس سير لو بالون اللي خلاتها اون موفمون. الجوور هنا كيلعب دور المؤثر اللي هو لاكتور، والجسم المؤثر عليه هو لو بالون كيتسمى الريسيفور. لاكتور هو لو جوور والريسيفور هنايا هو لو بالون. عندنا هنا بليزيور اكزامبل ديال لي زاكسيون ميكانيك اي سون ايفي. لو بروميير اكزامبل عندنا واحد الباطو كيتحرك فوق الماء. شنو اللي كيخلي هذا الباطو يتحرك؟ عندنا لي فورس ديال لي فون هما اللي كيحركوا لينا هاد الاشرعه، هاد لي فوال. لاكتور هنايا هما لي فون و الريسيفور هنايا هما لي فوال. لا دوزيام اكزامبل عندنا واحد الكلو وعندنا ليمون. هاد ليمون كيجذب لينا هاد الكلو وكيخليه كي اكزيرسي واحد الفورس عليه. لاكتور هنايا هو ليمون و الريسيفور هنايا هو لو كلو. لي في هنايا هو مي لو كلو اون موفمون. لا troisième exemple ديال واحد الجوور exerce une action sur le ballon. l'acteur هنايا هو لو جوور et le receveur هو لو بالون. l'effet هنايا هو مي لو بالون en mouvement. لا quatrième exemple عندنا واحد الجوور اللي exerce une force par la tête sur le ballon. l'acteur هنايا هو la tête du joueur و le receveur هو le ballon. و l'effet هنا il modifie la trajectoire et la vitesse du ballon. كيغير لينا المسار ديال هاد لو بالون. سانكيام اكزامبل ديال واحد التفاحه طاحت من الشجره. شنو اللي خلى هاد التفاحه طيح؟ هي الجاذبيه ديال الارض اللي كنسموها لاتراكتيف تيريست. لا سيزيام اكزامبل عندنا واحد الفيل ولا بول. الفيل كيطبق لينا واحد لا فورس سيغ لا بول فواحد النقطه. لاكتور هنايا هو لو فيل، الريسيفور هو لا بول. اللي في هنايا هو il participe à l'équilibre de la boule. هاد الفيل كيخلي لنا هاد لا بول اون équilibre. لا ساتيام اكزامبل ديال اكسيون ميكانيك exerce par la main d'un archer sur la corde de l'arc. لاكتور هنايا هو لا مان، الريسيفور هو لا كورد. اللي في هنايا هو il déforme la corde. اشنا هو لي زاكسيون ميكانيك؟ هما il exerce par un objet l'acteur sur un autre objet اللي هو receiver. كتم بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه. و لي في ديال لي زاكسيون ميكانيك بصفه عامه عندنا دو زيفي، جوج الانواع. لي في اللي هو ديناميك و لي في اللي هو ستاتيك. لي في ديناميك il mettre un corps en mouvement ou de modifier le mouvement du corps. ممكن انه يخلينا واحد الكور في حركه او لا ممكن يغير لنا المسار ديال الجسم. باغ اكزومبل عندنا واحد لا راكيت غنضربوا بها واحد الكره، ديك الكره راه كتغير المسار ديالها، كتضربها وكتغير المسار ديالها وكتخليها في حركه. ولي في ستاتيك هي كتخلينا واحد الجسم اون روبو في حاله سكون او لو ديفورمي او ممكن تشوه الجسم. باغ اكزومبل عندنا واحد الغيزور او لا نابض، الا جاب الله مددناه بحال هكذا راه كتبدل الحجم ديالو كيتشوه، كتطلقو تاني وكيرجع للبلاصه ديالو و اون روبو. لي ديفيرون تيب ديال لي زاكسيون ميكانيك. عندنا جوج الانواع ديال لي تيب ديال لاكسيون ميكانيك، لاكسيون دو كونتاكت اي لاكسيون ا ديستانس. لاكسيون دو كونتاكت هو اللي كيكون تماس بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه. لاكسيون ا ديستانس هو ما كيكونش تماس بين هذا الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه. اول حاجه اللي هو لاكسيون ميكانيك دو كونتاكت. une action est dite en contact si il y a contact entre l'acteur et le receveur. كيكون واحد التماس بين لاكتور و الريسيفور. و لاكسيون دو كونتاكت عندنا دو تيب. السيرفاس اللي كيكون دو كونتاكت اللي هو لوكاليزي او بيان كونتاكت اللي هو ريبارتي. كونتاكت لوكاليزي كيتم في نقطة واحدة و كونتاكت ريبارتي كيكون في عدة نقط. باغ اكزومبل عندنا هنا واحد الفيل كي اكزيرسي فورس سيغ لا بول. التماس هنايا كاين في واحد نقطة واحدة اللي هي شنو؟
مثلا نسمعوا النقطة أ كيتسمى هنايا طبيعة لاكسيون اللي هو اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي، نقطة واحدة. عندنا هنايا واحد ليكزومبل ديال ليفر. الليفر كنطبقوه ليه واحد، كنحطوه فوق لا طابل وكيكون في السيرفاس كامل، يعني في عدة نقاط. ملي كيكونوا بزاف د النقاط كنسمو الكونتاكت اللي هو ريبارتي، موزع في عدة نقاط. لاكسيون دابا ميكانيك ا ديستانس اللي هو عن بعد. لاكسيون est dite à distance s'il n'y a pas contact entre l'acteur et le receveur. ما عندناش اي تماس بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه. عندنا المثال ديال ليمون اي لو كلو. ليمون كيجذب لينا داك لو كلو بلا ما يمسو بلا ما والو، ما كاينش شي كونتاكت بين هاد لو كلو اي ليمون. و لي زاكسيون ا ديستانس ديما كيكونوا ريبارتي، موزعين في عدة نقاط. اكسيون ا ديستانس اللي هي ريبارتي. ليكزومبل ديال الجاذبيه اللي هي كتم مثلا تفاحه الا طاحت من فوق الشجره، راه داكشي بفعل الجاذبيه، ما كيكونش تماس بين الفوق والارض. ديك الارض كتجذب لينا ديك التفاحه حتى تطيح، اللي هي كتسمى اكسيون ا ديستانس اللي هي ريبارتي. بصفه عامه خلاصه ديال هذا الدرس، لي زاكسيون ميكانيك عندهم لي تيب ديال تيب دي زاكسيون ميكانيك اللي هما كونتاكت اولا ا ديستانس. كونتاكت قلنا الا كانت في نقطه واحده كتسمى لوكاليزي، الا كانوا موزعين بزاف د النقاط كتسمى ريبارتي. ا ديستانس راه كتكون بزاف ديال ا ديستانس ما كيكونش تماس بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه، مثلا ليكزومبل ديال ليمون اي لو كلو اولا الجاذبيه. لي زيفي داكسيون كاينين نوعان اللي هما ليفي ديناميك اولا ليفي ستاتيك. ليفي ديناميك ممكن انها تغير لينا الموديفي لو موفمون او بيان كتخلينا في الجسم في حاله حركه. ليفي ستاتيك il mettre un corps au repos ou bien il peut déformer un corps. ممكن انها تخلينا واحد الجسم في حاله سكون اون اكيليبر او بيان ممكن تشوه لينا. ليكزامبل ديال الغيزور. هنايا غندير واحد ليكزامبل ديال واحد ليمون وواحد الكلو. غنجبدو البيلون ديال لي فورس. هنايا عندنا الفيل وعندنا لو عندنا الفيل كيطبق لينا واحد القوه على هاد الكلو في واحد النقطه، كيتم التماس في واحد النقطه بين هاد الفيل والكلو. هاد الكونتاكت كيتسمى لوكاليزي حيتاش في نقطه واحده. وبين ليمون والكلو عندنا اللي هو اكسيون ا ديستانس اللي هي ريبارتي، ما كاينش تماس، كتسمى ا ديستانس اللي هي الطبيعه ديالها اكسيون ا ديستانس ريبارتي. وهنا كنكملوا ليكزامبل ديالنا، والى اللقاء الى حصه قادمه ان شاء الله.